السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معنا في عرض جديد على القناة. العرض ديال اليوم غيكون شقة ما شاء الله روعة، وعندنا في اخر الفيديو كاين محلات تجارية غنعطيكم معلومات حول محلات تجارية للبيع. اذا هاد الشقة هذه ما شاء الله واخا نشكر لكم فيها حتى نعيا. شقة يعني الفيديو ما عطيهاش حقها او التصوير ما عطيهاش حقها، مباشرة احسن. هاد الشقة هذه ما شاء الله مفوجه مضويه، شقه شوكه، finition روعه، يعني اخر ما كاين. بالنسبة هنا عندنا صباغه الخيال، عندنا الارضية رخام. الشقة كتكون كلها يعني كلها شراجم، جات شوكه. شوفوا معايا ال couloir، الاضاءة، les spots. اذا هنا كوزينه بالبالكون، كوزينه مجهزة ما شاء الله. اللي شاف الحقيقة اللي شاف هاد الشقة هذه راه كتعجبو ما شاء الله روعه. اذا هنا بالنسبة لهاد المقاول بقى عنده هاد الشقة في quatrième étage 69 متر، وعندنا شقه في cinquième étage 65 متر. بالنسبة للمتر الصغير قليل في عين السبع، يعني نادر. وعندنا شقه 71 متر سفليه طالعه، يعني طالعه يعني كنطلعوا في الدروج، ماشي دوك السفليات دابا الهابطين. وعندنا 95 3 chambres salon باقا في quatrième étage. اذا ما شاء الله شوفوا معايا هاد الشقة روعه. هنا الحمام من ال chambre parentale بالحمام والبالكون. وبالنسبة للناس اللي باغيين métrage كبير، يعني اكثر من هاد ال métrage، كاينه 106 كاينه 104، يعني ماشي في هاد العمارة، في عمارة اخرى، في عمارات اخرين. وبالنسبة عندنا محلات تجارية في منطقة عين السبع، شارع ثانوي ولكن قريب للشارع الرئيسي، عندنا ابتداء من 50 مليون. وكاين ال métrage اللي يعني على الشارع بالنسبة حتى الناس اللي باغيين محلات تجارية كبار، يعني الا غيديروا فيهم شي supermarché اولا شي مشروع، عندنا كاين اللي واصلين حتى ل 200 مليون، كاين 300 مليون، كاين يعني داكشي الاثمنه ما مقداش. اذا اللي باغي محل تجاري في عين سبع يتواصل معايا ويكون خير ان شاء الله. اذا هذا هو الشكل ديال هاد الشقة هذه. هنا الثمن، اللي مهتم بالشقه غادي يتواصل معايا في الخاص.